السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صلاح حامد. أهلا وسهلا بحضراتكم. طبعا احنا كلنا عارفين أهمية إن الطالب يعرف إزاي يعمل بحث باستخدام برنامج الوورد، وكمان إزاي يحوله ل PDF عشان يبدأ يرفعه على المنصة المخصصة ليه. احنا هنا هنتعلم مع بعض إزاي نعمل كده، وكمان هنعرف نتحكم في حجم الملف وتنسيقه، وإزاي إن احنا نعمل رأس وتسجيل للصفحة، وإزاي نحط الصور قبل الكلام. النهاردة إن شاء الله هنشرح الكلام ده باستخدام تطبيق على الموبايل، لأن أغلب الطلبة بتشتغل عليه. وإن شاء الله هنشرح الكلام ده باستخدام الوورد على الكمبيوتر. يلا بينا نبدأ على بركة الله. طيب احنا هنبدأ مع بعض ايه البرنامج. اللي هو البرنامج بكل بساطة اللي هو WPS Office، اللي هو بالشكل ده. ده بينزل من على جوجل بلاي، تكتب حضرتك الاسم ده، هظهرلك على جوجل بلاي وتعمل انستول. اوكي، انا هندخل على البرنامج. برنامج سهل وبسيط، ده الواجهة الرئيسية بتاعته. طيب عشان احنا نبدأ ان احنا نعمل مستند جديد، ندوس على علامة الزائد، وبعدين نختار الدوكيمنت. تمام، طبعا دي عندنا اشكال استنباط معينة عنده. هنشتغل على ايه؟ على المستند الفارغ. دوس على بلانك، ظهر عندي مستند بالشكل ده. اول حاجة عايزين نعرفها ان البحث بيتكون من المقدمة، بعدين موضوع البحث، المصادر بتاعتك. طبعا هتجيب صور، انت ممكن تكون منزلها على ملف، ممكن تاخدها كوبي بيست من النت براحتك انت خالص، مفيش مشاكل. طب اهم حاجة الناس بتقف عندها اللي هي ايه؟ رأس وتسجيل الصفحة. يعني ايه رأس الصفحة؟ اللي هو يعني اللوجو بتاع الكلية بتاعتك او الجامعة بيظهر من فوق، وتسجيل الصفحة اللي هو بتكتب انت بحث مقدم من الطالب كذا، الفرقة كذا، كلية كذا، بحث باسم كذا، وتحط فيه رقم الصفحة. طيب الكلام هنا سهل وبسيط، تعمل بالشكل ده. بندوس على علامة الزائد ديت، اوكي، وبعدين بندوس على التلات نقط دول، بعدين ظهر لي القائم كده بالشكل ده زي قوائم الوورد. هندوس على انسيرت، ننزل تحت شوية، بعدين ايه؟ هيدر عند ايه؟ عند فوتو. احنا عايزين هنا نحط صورة. اوكي، ندوس على العلامة ديت اهي بالشكل ده. طيب ادي عندنا هنا كمان نشوف ازاي الصورة. عندنا مثلا هناخد الصورة ديت. اوكي اوكي اهي، ادي اول صورة معايا. تمام. طيب هنا ايه؟ مش قادر اتحرك معايا بالشكل ده. طيب نعمل ايه في اللحظة دي؟ هندوس على العلامة دي. تمام، وبعدين ننزل تحت، خليها ايه؟ in front of text. تمام اهو بالشكل ده، وابدأ ايه؟ صغرها سنة سنة اهو بالشكل ده. تمام. هنروح هنا تاني، لو انت عايز تضيف صورة تانية تعمل برضه insert picture هنا. اوكي، تختار بتاعت جوجل دي، نصغرها برضه سنة، نصغر ندور بس. يبقى هنا طبعا ما اتحركتش، هنعمل نفس ايه الحركة تاني اهو، front of text، نجيبها ناحية ايه؟ ناحية الشمال. تمام. طيب دي هنا ايه؟ دي الهيدر بتاعت ايه؟ بتاعت الصفحة. تمام. خلاص ندوس على علامة اكس دي عشان ايه؟ في اللوس وتسجيل ايه؟ صفحة هتظهر معايا بالعلامة المائية دي، دي معناها ان هو كده ايه؟ طيب. طيب هنا هنكتب ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طيب هنا ايه؟ حاجات ايه؟ في اخر الصفحة خالص. هنعمل ايه؟ نعمل الشكل ده، الصلاح ده هنا، هذا هو الشكل ده. هنخليها ايه؟ عايزة ناحية
ناحية اليمين، نغير ايه يمين الصفحة خالص، اثبت تسجيل الصفحة يكون بالشكل ده معانا. تمام، ننزل. طيب احنا كده عايزين نضيف ايه الوتر قيم الصفحة، ندوس علامة البلس 3 زي دول، ننزل هنا تحت وبيج ايه بيج نمبر. طيب انت عايز الارقام تبدأ هنا، اوكي. هنا اللي عايزها ناحية اليمين ولا الشمال ولا في النص، في الفوتر طبعا. هدوس اوكي، تظهر لي هنا بالشكل ده. تمام، هنا انت عايز تكتب بعدين ده بحث مقدم من الطالب فلان الفلاني كلية كذا، براحتك. تمام كده، احنا طبعا خلاص كده. ادي اهو رقم 1، وادي ادي الهيدر معانا، وادي ايه وادي الفوتر. تمام، ندوس كده بس حفظ عشان ايه ممكن شوف كانت هتكتب باسم ايه. اوكي وسيف. طيب هنا احنا كتبنا جملة، هنا نكتب مثلا ايه مقدمة، مش هنكتب مقدمة، بحث من طالب فلان فلان، مثلا صلاح حامد، وتكتب بعدين ايه اسم المادة واسم البحث ومن الدكتور بتاعك. تمام. طيب انت كده عايز تكبر الخط ده، تحدد. تمام. طيب هنا الاي دي هنا تعمل لي ايه الخلط ايه عايزه بولد. بص كده، هذا هو بالشكل ده. عايز تغير اللون بتاعه من هنا، ده هنا ايه عايز تكبر. بص الاي بلس ده كبر، الاي ماينس ده بيصغر. هنا التي ده تختار نوع الفونت بتاعك، ده براحتك انت. تمام، وهكذا. طيب هنا انت خلاص اوكي، عشان كل واحد ده صفحة يعني بحث مقدم من الطالب فلان الفلاني، ده بيكون ايه في الصفحة لوحده. طيب هنا لو خلاص اوكي خلصنا الصفحة دي، عايز انزل الصفحة اللي بعدها، تعمل ايه هنا انت بكل بساطة تدوس على علامة البلس. تمام، والتلات نقط دول زي ما احنا عرفنا خلاص اللي فيهم ايه كل الحاجات بتاعتنا اهو. تدوس ايه بلانك بيج كده، ايه صفحة واحدة. طيب هنشوف كده ادي ايه، ادي الهيدر بتاعنا شغال، وادي الفوتو ايه شغال برضو. رقم 2. تمام، هنا تبدأ ايه تكتب الموضوع بتاعك، الموضوع. طيب كلمة الموضوع ده لو انا عايزها في نص الصفحة بعمل ايه بالشكل ده، بحددها. طيب الموضوع هنا ديت، فاحنا كعنوان رئيسي لازم نحطها في النص، فهنعمل ايه هندوس على العلامة ديت المحاذاة. تمام، نخليها في النص كده بكل بساطة. طبعا زي ما احنا عرفنا ايه ادي الايه اهو، كبرها شوية، خليها بولد، إيه اديها اي لون مختلف. تمام، هنا خلاص اوكي، بدوس انتر بعدين عشان نبدأ ايه ابدأ اكتب. طيب هنا اخد التنسيق بتاع الموضوع. طيب نفس النظام اهو، خلينا ناحية اليمين، ابدأ اغير ايه اغير اللون بتاعها بالشكل ده، وبعدين اصغر السايز هنا، اخليه مثلا 14، شوف حسب ايه حسب الرؤية بتاعتك. طيب هنا خلاص اتعلمنا ازاي ان احنا ننسق الكلام ده كله، وبكده نكون خلصنا الشرح النهارده. ان شاء الله نشوفكم على خير في الدرس القادم. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير لاصحابك عشان يستفادوا منه. شكرا، دمتم في امان الله.